السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير. كما العادة جبت معايا جديد، ديما غنقول هاد الكلمة ديال جبت معايا الجديد. اليوم غنديرو ان شاء الله gommage او وصفه الحب شباب اللي عندهم la trace، اللي عندهم الحبوب. نصيحة مني، ما تبقاوش الحبوبه اللي طلعت تبداو تقشروا فيها، راه كتبقى بلاصتها كحلة. نتوما اصليا كتبقى تاكلكم وكتبقاو تحيدوها وكتولي بلاصتها حالتها. حاولوا صبروا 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 صبروا. بالنسبة لحب الشباب، راه الوليدات والبنيات راه بصراحة لا اله الا الله. بعد كنشوف شي وجوه لا اله الا الله وصافي. الله يجيب الشفاء للجميع. نديروا وصفات طبيعية ويكون عن خير ان شاء الله. نبداو على بركة الله، بسم الله. عندي ال gommage هو الاول. بالنسبة لهاد ال gommage غديروه يومين في السيمانة لا غير، ما تفوتوش يومين في السيمانة. بحال دابا درناه هنا في الاثنين، نعاودوه الحد صافي ونحبسو. ولكن بالنسبة الوصفة ديال اللي غنشارك معكم ديال اللي غديروها للحبوب هذيك يوميا، انا غادا نبدا معكم وغتشوفوا كلشي وغتسمعوا كلشي وتبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر. ونبداو على بركة الله. عندي معلقه ديال الكوك، ها هي الكوك اللي كنديروا به الحلاوي، عندي معلقه، وعندي معلقه ديال القهوة ماشي سريعة الذوبان، القهوة مطحونه، عندي معلقه. وعندنا ياغورت طبيعي مسوس، غنخلطوا به ال gommage هو الاول، عاد غنشارك معكم الوصفة الثانية ان شاء الله. نبداو على بركة الله، بسم الله. غنخلط هاد القهوة والكوك، وساعفوني بالنسبة لهاد ال gommage ما تكثروش فيه، وديروا عينكم مغمضين، ماشي فحال السنيده، السنيده راه كتجرح البشرة. هاد الكوك والقهوة راه رائعة. غنخلطوا هاد الخليط هذا، غنشوف القياس ديال دانون اللي غندير. وكل نهار جدو، ماشي ديروا فحال دابا وتخليوه في الثلاجة ولا لا، كل نهار ندير الوقت اللي غنبغي ندير هاد ال gommage نديرو في هذيك الساعة. نزيد شوية الدانون، كما كنقول ديما القياس في عينيكم وفي يديكم. راه واخا نقول لكم ديروا الجمعة، لا قلنا نديروا معلقه ولا ديروا ثلاثة، ديما القياس في اللي دير اللي غادي تخدموها. هاي بحال هكا، لا جارية ما عاقده، شفتوها؟ هاي بحال هكا غتخليوها. هاي الطريقة ديال هاد ال gommage، راه ماشي غديروه وتبركو تكوميو، ولا غدهنوا على البشرة ديالكم ياك، وغتخليوه واحد 5 دقائق. بالنسبة لهاد ال gommage خليوه يكرم شوية، 5 دقائق 10 دقائق خليوه يكرم، عاد تبداو تكوميو في البشرة ديالكم، وكوميو كوميو كوميو وغسلوا بالماء بارد صافي. راه غادي تحل لكم المسام ان شاء الله، باش نعاودو نديرو الوصفة الثانية ان شاء الله اللي غديروها يوميا. ها ال gommage حنا درناه. بالنسبة الوصفة عندي النعناع، عريش ديال النعناع غتشدوه وتغسلوه مزيان، وعندي شوية ديال المسمار، كي كيقول لي المسمار، كي كيقول لي قرنفل، كل واحد واش مسمي. حنا بالنسبة للمغاربة كنقولوا حنا قرنفل. وهذا وعندي نخلطوا هذا الخليط بكاس الماء. بالنسبة لكاس الماء بارد، ما تقولوش لا نسخنوه او لا غديروه بارد وغيعطيكم مفعول ان شاء الله. غنجيبو قرعه هكا كتسد، ها هي. غنديرو ديك المعلقة ديال القرنفل، ماشي ما تكثروش، شوية، وعريش ديال النعناع. النعناع غسلوه، حاولوا تغسلوه، راه كيكون فيه الدواء، كيكون فيه بزاف د الحوايج، والبشره كتعرفوها اي حاجة خاصكم ديروها ديروها مزيان صافي. وغنديرو كاس ديال الماء، كاس راه كافي في هاد القرعة صافي. وغنخلطوا الخليط ديالنا هكا يتساجم مع بعضياتو. وبالنسبة لهذه غتخليوها بحال غديروها بالليل حتى الغد اللي خليوها تطلق مزيان، ماشي عاد ديروها وتقولوا راه نديروها، راه ما غتعطيكمش النتيجة. خاصها حتى تطلق مع بعضياتها مزيان عاد يمكن لكم ديروا هذه. بالنسبة لطريقه الاستعمال غتخليوها هكا 24 ساعة، غديروها بالليل والصباح غدير تطبقوها على البشرة. بغيتو ديروها في الصباح على حسب الاستعمال ديالكم نتوما، بغيتو ديروها بالليل بغيتو ديروها في الصباح بحال بحال. ها هي بالنسبة لهذه طريقه الخدمة هي اللي مزيانه. من غتخليوها بيتها ليلة كاملة ولا نهار كامل ولا شوفوا امتى بغيتو ديروها، وغتشدوا القطن. كاين هذاك اللي كيتباع عند مولي الماكياج، غتاخذوا شوية ما تعمروش، ديروها في شي بحال هكا، ديروها في شي طبيسيل بحال هكايا، وخذوا الجهد ديال البشرة ديالكم ودهنوا البشرة ديالكم ونعسوا. ولكن الوقت اللي تبغيو ديروا هذه ديروا ال gommage هو الاول، هذا غديروا ال gommage هو الاول وتغسلوا وجهكم، وعاد ديروا هاد الوصفة هذه ديال النعناع والقرنفل وبيتوها في وجهكم حتى للصباح، راه دغيا غتكرم حتى للصباح، وعاد غسلوا وجهكم. وبالنسبة للبنات اللي خارجين يديروا شي كريم اولا يديروا شي هذا، يديروا l'écran ولا اللي كان. بالنسبة للدراري يديروها بالليل حيت الدراري ما تيديروش l'écran، وكاين اللي كيدير l'écran وباقي الحال ما سخونش بعدا على حساب الشمس وداكشي. انا تنقول وكل وحده راه غتصرف كيف ما هي بغات، وكل واحد غيتصرف كيف ما هو بغا. يعني هاد الوصفة للبنات والولاد والرجال والعيالات، كان اللي عندها حب شباب دير هاد الوصفة راه هي رائعة. وهادشي اللي كاين، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو اخر، وبسلامه عليكم والى اللقاء.